هل توقفت عن هذا؟ إنه مجرد فواق غير مؤذن. معدتي تخبرني أنها تحبني. فواق غير مؤذن. هذا صحيح، فواق صغير غير مؤذن، إلا إذا كان من الفواق المزعج المنتشر منذ مدة. يمكنك قراءة هذه؟ لا أستطيع زيجي. هذا ما كنت أخشاه، إنها أسوأ حالة فواق مزعج رأيتها في حياتي. إذا ماذا سأفعل؟ تشير هذه الصور الصينية إلى أن أمنية ثالثة قد تصلح الأمر. علينا التصرف بسرعة. أتمنى أن أتخلص من فواقي المزعج. المشروب الأول مجانا في حال فشلت هذه الأمنية. وأنا أريد السباحة في المسبح. حسنا، أنادي القوى التي توجد في المكان. حسني حالة هذا الأحمق وأطلقيني إلى الحرية. أنا القاموس الطبي إيكيبو، حققت المرتبة الأولى في قائمة أفضل المبيعات. أجل. أوتش. كل من ينادي إيكيبو سيحصل على فرصة طرح 8 أسئلة. سيد قاموس الطبي، لكننا في حاجة إلى سؤال واحد. كيف يمكن لصديقنا أن يشفى من الفواق المزعج؟ الأمر سهل، يجب أن تتم إخافته برقصة دجاجات ماهرة. أنا أمزح. أشعر بالحمق الآن، صحيح؟ لكن جدياً، لعلاج الفواق شم زهرة من شجرة أوغي بوغي. أجل. بالمناسبة، شم رائحة أوغي بوغي يولد عارضا جانبيا اسمه لسان طويل جدا. إذن ما الذي يشفي اللسان الطويل جدا؟ عليك أن تضع اللسان في بركة ووكوبوكي الفاترة. هيا. هاي، ماذا الآن؟ وضع اللسان في بركة ووكوبوكي قد يؤدي إلى تورم متحرك مزدوج. لماذا التورم المتحرك المزدوج؟ هاي، هذا ليس سيئا. لا تخف، أعرف ما هو العلاج. لعلاج التورم المتحرك المزدوج قم بتدليك ركبتي عملاق محلي مخدر. دعني أحسر. أبواق احتفالية في فتحة الأنف هي الأثر الجانبي لتدليك ركبتي عملاق مخدر محلي. عجيب، يجب أن تكون خبيرا طبيا. لعلاج الأبواق الاحتفالية في فتحة الأنف افرك أنفك بصدفة برمائية، والتي من شأنها أن تسبب حالة غريبة خفيفة. لكن هذا لا يهم، لأن علاجها سهل. عليك أن تجتاز نباتات صبار مكسيكي. والذي قد يسبب لك ارتعاش الأخطبوط.
والذي يعالج بابتسامة من بعوضة كهف الأفعى على شكل قدم. هاي، استعدت صوتي زيجي. لكن ابتسامة البعوضة تسبب أعراضا غريبة وعجيبة. ها؟ ما هذه؟ يمكن إبطالها بليفة عسرة نادرة. هل تصدقون هذا؟ يبدو أن الليفة العسرة لديها أثر جانبي ألا وهو الفواق. وبقي سؤال واحد. مللت منك. كيف نعالج الفواق من دون أي أثر جانبي؟ هذا سهل. من يعاني الفواق عليه أن يدغدغ بريشة ببغاء المانجو النادر. يا له من طير ظريف. هذه 8 أسئلة، والآن إلى اللقاء. ببغاء المانجو هو فرصتنا الأخيرة لتحقيق الأمنية. يجب أن نجد هذا الطائر. كوكو كوكو، أحاول أن أنادي على ببغاء المانجو. وكا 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 وو. هل توقفت عن فعل ذلك؟ إنه مزعج. وكا وكا وو وكا وكا وو. اسمع أيها الجمل، لن تجذب أي طائر بهذه الأصوات المزعجة. كوكو كوكو. هاي أنت، مثلجاتي. ما زلت تعاني الفواق المزعج. نحتاج إلى ببغاء مانجو لتحقيق الأمنية وعلاج دييغو، لكننا لم نجده في أي مكان. لما لم تقل لي ذلك؟ أنا أملك هذا الببغاء في الخلف. بمجرد أن نضع أيدينا على الطائر وندغدغك بريشه ستشفى وسأصبح طليقا أخيرا. ثق بي، أنا موهوب. حسنا، أحضرت الببغاء ولكن بعد أن يفقس. حسنا، الآن نحتاج إلى فقس البيضة لا إلى سحقها، فلننتظر إذن إلى حين أن تفقس. من البيضة الصغيرة الجميلة؟ أنت. أجل أنت. أجل أنت. كوكو كوكو. من البيضة الصغيرة الجميلة؟ أجل أنت. أجل أنت. نعم. والآن استعدي لمشهد جمل مريض يحبك بهذا الشكل. لا يمكننا أن نترك صحة دييغو العزيز والرقيق بين يدي كائن غير موثوق به. علينا فعل شيء حيال ذلك. يعلم الجميع أن العلاج الحقيقي للفواق هو إحداث صدمة قوية للجسم. لذا سوف نقوم نحن بعلاج دييغو بأنفسنا ونستبدل بيضة ببغاء المانجو بهذه المزيفة. قنبلة مزروعة تحته ستصدمه وتخرج منه هذا الفواق المزعج. لاستبدال البيضة من دون أن ينتبه دييغو، نحن بحاجة إلى شخص ماكر للغاية. هاي، حسنا، هذا عادل. كوكو كيكو كوكو. قد تظن أن شكل البيضة سهل جدا. كوتيكو تيكو. لقد فجرتها. هذا الطائر الصغير المسكين. نجح الأمر. لقد تدغدغت بريش ببغاء المانجو. الآن أصبحت حرا. لقد شفيت. وأنا حر. لقد شفيت. حر. شفيت.
تماسك، إنك تفسد احتفالاتي. يجب ألا تحتفل بشأن أي شيء. اختلقت قصة الفواق. حقا؟ أظن أن أحدا ما استغلني. وهل أشعر بالذنب بسبب ذلك؟ لا. هذا ليس صحيحا. أنا سعيد جدا بفواق غير مؤذن، لذا لن أضطر إلى الجلوس على البيض بعد الآن. أين زيجي؟ كوتشي كوتشي كوت. من هذه البيضة الظريفة الصغيرة؟ أجل أنت. هو ببغاء المانجو الظريف. أجل أنت. هل فقست؟ كان يجب أن أقول إن بيض هذا الببغاء يستغرق مئات السنين ليفقس. هل لا نخبره؟ بعد بضعة أسابيع ربما.